سلام، مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد ديال كوريكسيون ديال ليكزامان ديال الفينانس بوبليك. اول حاجه غادي نشير ليها هو داك ليكزام اللي داز ديال كونطا سوسيتي. اللي تفرج له يشوف الديسكريبسيون باسكو كاين شي اغلاط تماك. حيت انا ما قريتش هاد الموديل هادي عام وشي حاجه، دونك انا غير لبيت الطلب ديال واحد الاصدقاء، وكاين فيه غير شي اخطاء قليله ماشي شي حاجه. دونك الاجوبه اللي صحاح درتهم في الديسكريبسيون، واللي بقى كاين غير جوج ولا ثلاثه اللي غالطين تماك. دونك حاولوا تشوفوا لا ديسكريبسيون باش ما تبقاوش غالطين. المهم غادي نبدا هاد ليكزام ديال فينانس بوبليك. تري سامبل. دونك ديريكت غادي نبدا بالكيسيون الاول. Question l'ouvre le circuit économique et le processus décrivant. Donc, هاد circuit économique كاين عندكم في الكور. donc شنو هي اللي صحيحه؟ donc اللي صحيحه هي A. donc هاد circuit économique les flux les qui simplifient لنا هما ديك les flux matériels et financiers des biens et services effectués entre les différents agents économiques. يعني اللي صحيحة هي هاد A، ماشي les flux simplifiés des activités économiques. هو des activités يعني اللي شي حاجة matérielle شي حاجة financière. donc اللي صحيحة هي A بوحدة. Ensuite, question 2. Cocher les deux activités réelles exercées par l'administration publique. Donc les deux les صحاحين هما A et C. donc A et C. Production de biens et services non marchands وكذلك réalisation de travail d'infrastructure collective. هادوما اللي كدير لنا l'administration publique. Ensuite, question 3. Cocher deux sources de financement des administrations publiques. donc عندنا شنو هما les ressources ou la source ديال الفينانس مناش كتغدى هاد l'administration publique. donc هاد الاجوبه اللي صحاح هما les impôts et taxes، يعني هذه معروفه هاد les impôts et taxes، وكذلك les emprunts publics. donc هادو هما اللي صحاح. question 4. préciser deux rôles de l'état. يعني غادي نجبدو غادي نقولوا منهم جوج ديال لي رول ديال ليطا، شنو المهام اللي كتقوم لنا بهم ليطا. دونك الاولى هي A. création de postes de fonctionnaires، وكذلك الثانيه اللي هي B. le renforcement des investissements publics. يعني هي كتحاول دير لنا واحد التقويه ديك لي زانفستيسمون بوبليك، يعني واخا في الشركات واخا في السبيطارات في اي حاجه، مهم le renforcement de l'investissement public ماشي السي. donc question 5. cocher deux caractéristiques des finances publiques. donc جوج ديال لي كاركتيرستيك ديال الفينانس بوبليك هي عندنا A. poursuite de l'intérêt général، يعني هذا واحد الكاركتيرستيك ديال هاد الفينانس بوبليك. و aussi C. gestion de déficit durable. donc هادوما هما اللي صحاح سي A et C ماشي B. donc عندكم في الكور question 6. cocher deux caractéristiques des finances privées. donc جوج ديال لي كاركتيرستيك ديال الفينانس بريفي. donc اللي صحيحه هي B وكذلك C. donc اللي صحاحين هما B et C. عندكم في الكور غتجبروا هما بثلاثه تقريبا صحاح، ولكن هاد الماكسيميزاسيون دي ديفيدوند دي زاكسيونير ماشي هما، هو قال لك كوشي 2. donc هاد B كاينه في الكور، و اوسي هاد جيستيون دو ديفيسيت ليميتي كاينه في الكور. donc هادو هما لي دو كاركتيرستيك ديال الفينانس بريفي. Ensuite, on a la question 7. Préciser deux composants du budget de l'État. يعني غادي نجبدو واحد جوج ديال لي بودجي ديال l'État. شنو هما؟ كاينه الغوسيت étatique
وكذلك عندنا الديبونس ايتاتيك، هادو هما باينين يعني شنو هما لي بيدجي ديال ليطا. الديفيسيت بيدجيتير ما عنده حتى معنى. Donc, la question 8. Préciser deux catégories de finances privées. يعني غادي نجبدو جوج ديال les catégories ديال الفينانس بريفي اللي داخلين في الفينانس بريفي. الفينانس بريفي كديرنا الفينانس انديفيدويال دي بيرسونيل كيكونوا كاين عندكم في الكور حتى هي. اوسي عندنا في الثانيه اللي هي سي اللي هي سي الفينانس دي زيتابليسمون كوميرسيو، ماشي اللوكال ديال بيبليك، هادي بريفي كدير لنا الفينانس دي زيتابليسمون كوميرسيو. الكيسيون 9. كوشي دو زورغانيزم بيبليك، غادي نكوشيو جوج ديال لي زورغانيزم بيبليك. الاولى تا هذا راه باين هاد السؤال اللي هي الكوليكتيف لوكال ou l'organisme de retraite et de prévoyance sociale. Donc هادو هما اللي صحاح. سي يعني établissement commerciaux ماشي يعني هذيك في البريفي. Ensuite عندنا الكيسيون 10. La politique budgétaire vise à régulariser la conjoncture. Cocher deux objectifs ديال البوليتيك بيدجيتير. دونك حنايا هاد البوليتيك بيدجيتير شنو فاش كتهدف؟ اذا بحثتوا عليها كاين كتهدف لنا لوبجيكتيف ديالها كيكون هو ديزانفلاسيون، ما كتخليش الانفلاسيون التضخم ما كتخليهش يكون او كتقلل منه، مهم ديزانفلاسيون. اوسي عندنا ليكيليبر كتهدف انها دير ليكيليبر دو لا بالانس دي بايمون، ماشي بلان دومبلوا يعني ماشي كتهدف انها دير بزاف ديال لي زومبلوا. دونك هو قال لك ايضا دير دو اوبجيكتيف اللي هما ديزانفلاسيون اوسي ليكيليبر دو لا بالانس دي بايمون. دونك ساليت هذا الامتحان، كنتمنى تكونوا فهمتوا. كنجاوب على كاع لي كومونتير، وما تنساوش ابوني وفعلوا الجرس باش يوصل لكم الجديد ديال اس 5 ولا حتى الناس ديال اللي غادي يكونوا في الاس 6 ان شاء الله، وفي الكوريكسيون ديال لي تي دي اكسيتيرا والكور ليكسبليكاسيون دو كور. الله يسهل عليكم.